ختاماً يمضي عام نحمله مآسينا، ندينه ولا ندين مكرنا، ويقبل عام على متن عجزنا نستقبله متفرقين ونتمنى فيه الأماني. وكأن الشافعي قد خصنا بأبياته الخالدة: نعيب زماننا والعيب فينا، وما لزماننا عيب سوانا، ونهجو ذا الزمان بغير ذنب، ولو نطق الزمان لنا هجانا. وليس الذئب يأكل لحم ذئب، ويأكل بعضنا بعضا عيانا. إلى اللقاء.